Top secret. Top secret. صباح الخير، صباح الخير دانيال، صباح الخير لكل المستمعين، لكل يلي هلا علقانين بعجقة السير، لكل يلي رايحين على شغلهم، لكل يلي واعيين بكير غصبا عنهم، مثل ما انا لما بوعى بكير بهالوقت. لك صرنا ببلد كله اسرار، خليني انا احكي عن سر خاص فيي. انا بعمل اطيب كريب ممكن تاكلوه، بس بالشتويه كانوا الاولاد يكونوا بالمدرسة كل الجمعة والسبت الفرصة بال weekend بالبيت، بيبقوا ناطرين بيهم يقوم يعمل كريب. بعمل كريب كتير طيبة. يسعد صباحكم جميعا، يعطيكم ألف ألف عافية. أنا بحبكم كتير كتير كتير. أنا نزار فرانسيس.